بهالفيديو رح اعرفكم على شاب كثير مهضوم جاي من المكسيك اسمه جيو، عم بيتعلم شوي عربي، بس هالفيديو جيو رح بيحزرني الكلمات بال Spanish اللي لهم نفس المعنى بالعربي وتقريبا نفس الكلمة. Hola Gio, ¿cómo estás? Muy bien, ¿tú ¿Todo cómo bien? estás? Muy bien. يلا. Primera palabra, azúcar, اللي هي السكر. Aceite, اللي هي الزيت. Jirafa, الزرافة. Zarafe, taza, اللي هي الطاسة أو كباية، يعني طاسة المي. Aceituna, اللي هي الزيتون. Lámpara, اللي هي اللمبة. Lámpara, tope, طبة. Tope, when you are driving and you have to jump for something. مطبة. Tope, مطبة. Un tope. Con M. Okay, Oops. un tope. قد بعرف اللغة ما بعرف انه في كلمة طبة وهي مطبة بالعربي، بس لانه المطبة عندنا موجودة بس بلبنان مشان هيك. Arroz, رز. رز. Pantalón, camisa, calzón. يعني بنطلون، قميص، هو الكلسون. Jarra. هي الجرة. Yes، مش خرة غير شيء. With double R. Double because it's only one R. No, not that one. Please. Gracias, Gio. Nos Gracias a vemos ti. pronto, ¿ok? Nos vemos pronto, claro que sí. وهيك. Así es.